احباب سے التماس ہے کہ پوری سنجیدگی اور متانت کا ثبوت دیں۔ ہم انشاءاللہ جنازہ شروع کرنے والے ہیں، کوشش کریں کہ صف امام سے آگے نہ ہو، جو لوگ آگے ہو گئے ہیں ذرا پیچھے ہو جائیں، ان ساری تراتیب کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ اللہ اکبر۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المہتدون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اللہ اکبر۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہ اکبر۔ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ۔ اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تضلنا بعدہ۔ اللہم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واکرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد۔ اللہم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس۔ اللہم ان عبدک عبد السلام ابن محمد فی ذمتک وحبل جوارک
اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك وفي ذمتك. اللهم إنه أمضى عمره أفنى حياته بذل قصارى جهده في نشر الدعوة السلفية وفي تعليم العقيدة الصحيحة السمحة. اللهم إنه الآن في ذمتك جئناك شفعاء، تقبل شفاعتنا في حق عبدك عبد السلام، اغفر له وارحمه. اللهم إنه معي السنة قامع البدعة ناشر الدعوة رافع راية الجهاد. اللهم إنه رفع راية الجهاد. اللهم إنه ربى أبناءه على حب الشهادة. اللهم إنه فتح بتوفيقك باب الجهاد. اللهم إنه أنشأ معسكرات الجهاد. اللهم إن عبدك عبد السلام ابن محمد يا رب لا نزكي عليك أحدا بل نحسبه كذلك. إنه عبدك وبذل جهده وأفنى عمره وأمضى حياته في نشر الدين والتوحيد والعقيدة واتباع السنة المحمدية. اللهم إنه في ذمتك. اللهم إنه أبونا وصاحبنا وأستاذنا وقائدنا، أنت قبضت روحه، أنت قبضت روحه، أنت وفقته. اللهم أنت وفقته للتعليم والجهاد والتربية الإسلامية. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وسع له قبره ونفر له مرقده واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم يسر له حسابه وعلمه جوابه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده ولا تذلنا بعده. اللهم جئناك شفعاء نتشفع إليك ونتضرع إليك، تقبل شفاعتنا وبكاءنا وتضرعنا في حق صاحبنا عبد السلام ابن محمد. اللهم ارفع درجته واجعله في أعلى عليين. اللهم اجعله في أعلى عليين. اللهم إن أعداءك أعداء الإسلام حبسوه في السجن، ألقوا عليه الحجر، حبسوه في السجن. اللهم ومن داخل السجن انتقل عبدك إلى رحمتك. اللهم
وهو مسجون آمين في سجن اليهود والنصارى والهندوس والمنافقين. آمين اللهم إن عبدك انتقل إلى رحمتك من داخل السجن. آمين اللهم اجعل رفاقته مع عبدك ابن تيمية آمين احمد ابن عبد الحليم ابن تيمية. اللهم إن عبدك عبد السلام آمين مقبوض مسجون. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه آمين وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وآلا خيرا من آله. اللهم تقبل منه عمله وعقيدته ومنهجه وسلوكه وحياته كله. اللهم تقبل منه عمله وتقبل منه جهده وتقبل منه عقيدته واغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم العزيز الحكيم التواب الرحيم. الله أكبر. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله